السلام عليكم اسويتنا، ان شاء الله رقاقك نيت مليح. مبروك عيد كنت تعيد تتعاونتي ان شاء الله. مبروك عواشنا ميت مسويتنا مره تمنيح ان شاء الله يرقاكم مليح. نهاركم تشارك غاتو سامبل قتيس هادي وتجيبوا شان غاتو ذي الشحه جانير يتستا سبحان ما شاء الله كيخيج لا بات فقط خضرثا تقامني تقوم كيخت الهلال امين كي غاس شوكولا ديكورير تسرق تعيف تقامني تكيخت الشرد لي بوتيت غلاس توارم قد نعاود كيخت عادي سامبل كيخ كراميل. مني ان شاء الله هذاكم تعجب مرات عجبكم وتتمشى جمعي جمعي كومونتير ابوني موني ويا ابوني نشاب شعركم في تسجيل جديد. مني ان شاء الله هذاكم يعجب غاتو نهار اذاكم دغا بريزونتير اي ويتتم شعافكم جمعي جمرة تعجبكم راه متعجب عاود جمعي كيف هو متعجب باش تسنخ شحال يوذن وما تعجبش شحال يوذن وما تعجب فهم ديك الطريقه اثما سويثما. بسم الله بسم الله. كوماسا في حرامي النخ غاتو سامبل دغيا بنان ماتيك مرات متجارين غاري 250 غرام من الزبده 250 غرام دو مارغرين 250 غرام من الزبده 200 غرام دو مايزينا 200 غرام من المايزينا وسير باش سقن سمعت مايزينا غاري نين كيسان السكر سن 100 غرام يجن غاري دو فيغ دو سكر 100 غرام صافي 200 غرام دو سكر 200 غرام دو لويل فيجيتال 200 غرام نمشي سقان نينش كيسان التشمراتش نينش كيسان السكر على حسب كيسان يزيدها زود تاع بانت نشني راسك خضروس تحت غاري الشهر وزماخ وعاي بروقت باش غاتو اطاس غاري ذا باش سقان يناث فاني نيت شغدين فاني 16 غرام فاني شويه نجمرح بيكين بودر نيخ باش سقان لا ليفر شيميك 11 غرام 11 غرام 2 شغدين فاني شيخت نتنيك السفن ديال 11 غرام شويه نجمرح باش سقان فارينه على حسب الخليط. بسم الله هاك بلاصه باش بسم الله ادخل مخ الزبده هاك سرمرح فاني السكر نيت كيسان السكر باش نصبع الغسال بلاصه بسم الله تربس خموس وفوس الزبده خصها تيري الصفون تزيني بيريغ خصها تيري ثاضر صافي ما تخمخ السكر الزبده مليح غاد ادعق بخاص خصها ميلونجي مليح توالنت السكر بالزبده بغا الزجت نينش كيسان الزجت تخلط مليح غتخلطها هذا السيجار الزبده الزجاجه تخلطها دعق بالخليط عن السيجار مليح باش نسقان الزبده هنا هذيك 200 غرام مايزينا 200 غرام د مايزينا تشيغط نتني السفن وها نمشي الفارينه زر شحال غتشي فارينه على حساب الميلونج على حساب الميلونج فارينه على حساب شحال غتشتي سير شحال غتشتي هذيك شويه ادق نعاود هذيك شويه هذا فارينه نعمل شويه طاق شحال خاصتي على كيلو فارينه زعما شحال غتشتي خصها تقنطاطاس دوبليت الزيت دوبليت الزبده السكر حيتو غادي بروقت نشم باش تعجبي الدوبلي خميو على شي وقت خصها سامح نتايا الطاخور كي شديت شارك خشا غاتوينو حيتو غادي بروقت وديري خشا ديال الدار صافي سامي شويه البروز خصها تنجم شويه ثاضب توالنت خصها تري تصح وديري شاف ثقايه الطاس
صافي. صافي باش تدي حامل نخجمعها لازم باش نشدي ديك البيضه مزيان نجمعها خصوص دايني ديجا خصو تيري شي يقصح وتيري شي يعذر اش نتعذر السيجان تمو تربوزي مي خدت مش ما خصم تورنت كيلو فارينه يقيمي زيس شويه دروس يقيمي زي سركاس تورنت كيلو فارينه يقيمي زي سركاس يقيمي صافي. انا عندي من 900 غرام كيخ 900 غرام دقه فانيت يقيمي ركيس واخا نبارطاجي ختناين هذا الصوف ختناين حوايج خصها الصوف تزز 3 4 قلت كنيتك السنن نشتاق متى الصوف ختناين عشنت صافي قشطه دي حامل كيخت ازين كيختك بوغينا مو كيخ فازن تنجد تشمرال بلون دوف قوي طارز نيخ الجوز يارزني على حسب من غاشنت كاكاو طارز ولانت لي بولا مزيانين كيخ دايسن 15 غرام كيخدم باش دير ميزان باش يديس نقاح كيف وصعدان تشا 20 غرام سينو شتي تستم قرانين شكي داس غير 15 غرام تازون تقلت شويه تمغان تقلت دايس نتا 20 اتسعدو ثلاث مجاج اتسعدو خد قاويت كاكاوات مكاسين غادي وكمان تا لو بوشون زياد نيخشوك الشوط نخموش نتفوست نشان مش سقان شان تفوست شان وزار نيخ هذا ستك تحبط دير وسط توالد باش نتفجق شويه وخاص تبقى متشا حيت ما يموري صباط متجارين اسمها يزينو ولا صباط متجارين بس نك تحبط امو دير وسط توالد انا كنيت كيش كنيت هاد اتكخني متمجج حتى متجج باش كاكاوات هذا التفتوانات تسخنوني خمو ديك الكاكاوات تخمو جاي في الصينو شويه تخص عمل شويه تهوى شويه تفخس سو بوشون زيات توانات طارز شويه معليش عرنتي داموها بلاصه النص صافي ناقت كاع تحبط صافي خاصكم تجيبي خمو تكمل غادي حامين قشطه دي حامين تقرانيت اللي غايس 15 غرام حتى جيبي كاطو طم مزيان تخمو عملي كورني دو كلاص توارنت تربو حتى مو سيجان تقفو سمو خاصها تزيد غاشي تا مو داير مو توارنت عقد فازن تمجد شمرال لو بلون دوف هذا السيجا خمو مي هذا السيي خاصك تحتاج تشفتا وها دينا خاصك تشفتي باش تسقى لنا كلاص هذا الدجاج شفت لنا كلاص كم دي كلاصين تاع مزيانين امو نتورن واش نديكوري غاسيتك نيسو ويعجب شي حاجه نهار يضرب خفاس كرامو عقد اسكرازين وها كخدي كلاصين تاعي باش ندير كلاصه مزيان من بعد اسكمل خاص الزواق شي حاجه مريض سواتي عقد نو صافي خاصكم تجيبو هاد الحامل خاص نخمو حتى تكمل غير غاز دقيق صافي نقشت دي حامل نخكاتوني كمرخت يختمين ديك ونيت كلاص تورنت تي كلاصي ثنتي مزيانين افران السحميغ
ساوي خدي دغا 160 هذا ستك خادم شويه شويه حتى تزوغ غادي تنكس توارن نقط صافا خاص تطيحها من خطقمانيت ديختي كاكاوات يقدر صاحبوت الوسط خطقمانيت كما غاسدي جوز يعرز توارن كي غاسها طحبوت الوسط اما ندخس مليح باش طحبوتني اتقيم ميمي تغنق فاران انا عطاش 5 مينوت غاس نعقب فريضه ان بوسه شويه طحبوتيني سنكا امين افارن ديال 160 هذا ستكرات دوغين غادي تنكس تقامني تاع حرامين كيرت راني شويه دروس حيت دروس تكير اي لا ميم با فرنت كيف قرص تمام تقامني تتكخ باش سقان هذيك الهلال هذيك لا لون هكذا غير شويه تموت ورانت من بعد تسالو هاد الشوكولا يهون هكذا مرو غاش نتشافاك ندخيس الكاس صافي باش نطيحها من غفاد كفاران كيف اسك 160 دوغري حتى اتو اودي تكسر صافي قاش تطيحها من غطوني ثم حيت واش تحطها مديت تصمد ثم ناقشن نجي كي خمني غصغصت جبت كينات دي فازنت مجيتش كيرتي كاكاوات اي سيخ تشيكولا عادي خصك تشيكولا تاع شمرات شني خدني وشفاي شكير تشيكولا نديسير اي كير كيساش نيطون جايين تي مقراني نزجت شمرات شكيرتي ميكرووند 30 سكوند تفسي لقيت صافي روخا باش تسقى خاصك مرخ جيتا فاش جفتي نقي كي غاسينات ازين النص هذيك غا ماش نوا كشات وارد هادشي غتقطع شويه قطع شويه هنا لقيت كشت نونيت ديكوراسيون تغيم على حساب بنادم كل يجمل شي تجيب هذه الديكوري على حساب من غاكنت على حساب لقيت تعجيب هي مامي تليفون من لا كلاسترانت لي كلاسين تاع حلوشين حنجان تعجيب الناس بلوس تفرورو يا طاز صافي كيسقي نخمو في حرامين حتى اصوت خزين مره مول الشوكولا قطنت تجنجان تشطس الشوكولا سينو قطنت ماكسيموم قاد تبدل الكاميرا باش شتي تيس فيديو دون قرانا الطاس صافي قشطتي حامين كي غاس تزين الشوكولا واخا ما تكخات تصمد تجخا تزغ غاز دقيق من بعد قطو السنين اقش نتي حرامين فريتني كي خمني عاود ذاك غاس تحبط دروس تورنت خماني تغاس الجوز حيت خاوت القضيه وخماني تغير كراميل مالتها الزون لاغوسات كراميل جنتي تدي كومونتير باش نتد السيري خفاري اللي ندير كراميل عادي غير شوكولا بلون تقصخ على حساب البنات هذا ماخ في حبوبه اللي يسموه حيت زعما تسرنجاش مي الساقه ماني تحسن باش تقيم بروبر فوالا تمني ان شاء الله تحامين خاش باش نتعجب سامح نتاي حيت كي اختار روطار حيت غريب الوقت والو عايشه مي عادني نرعد لا بدا خصها شويه نقطو صافي هكا صافي تعمر خاصها مختي حبوبه المره غاز دقيق صافي خاش تاعي حامين حماخت عادي هتشخط تصمت شويه حيت كراميل ني سكيخ حنا كيخ قطو عادي وصافي سامبل
كي شويه شوكولاته شمرات سفسيخ تزيد ديكورير وصافي. صافي مابقاش ندير في حرامي هنا سفسيخ شوكولاته شمرات غلاسي اشتنجت نزجت باش تبغيي باش تفسي. درت الميكرووند معطين 30 سكوند ميلونجيت مليح. درت ميكانوسون ولا ميكانوسون واخا غتسنق في السخانه تسخ دروست وها تسخ دروست صافي. ديكور شوكولاته شمرات الشناي كاع تعجبني هي صافي. خاصك كرامون خاصك تنقي الشوكولا قصاص دروست سامح شويه تسوي قصاص دروست فوالا بقات صافي. كمان تتجخ ترتاح هوب الشطازه كرماني تقشنت صافي نكيرت توزغ توانت نقاد توزغ صافي. حلوه الديكورير نسيت شويه شوكولاته شويه دروست شويه نقلين شوكولاته شمرات هذا حسبتني دابا عشنت يلا صافي. لو خاطر شخت شوكولايه غتزغ شويه ياك نرقب من بعد هاد كمرخ ني يجي كيخمني درت الهلال خلاني تعاون هاد كمرخ اختقب نيت كيخ شويه امو استخدمو غتعقب من بعد. بالنسبه للكاطونوني هاد الديكورير قاري القطايف زعما تنكونجيلي في الكونجيلاتور باش نططس شروخه بين الكرازين وها ازين هذيك كخدي باش تسقى هذيك كخدي كونجيلاتور ندير شويه وها ديكوراسيون وكمانيت هذيك كخدي كونجيلاتور باش يخصها باش يديوها الطاس ملي ما حلاش في الكسر هاد كراميليزي في الزبده جاي الزبده اللي ميكون تفسير ناقاش نت الزبده تفسير كشوط الزبده تفسير هاك كشوط القطايف دروست وجويه الطاس على حسب الديكوراسيون. وها عندي كفاره هنا هاد كراميليزينت الونت ازسنت نزوق كاطو وستريتا جينا ساك اثنين نزلت سخ قطوني اثنين وهاي برفيخ دروس تاني شوي واخا السخمه وقتي مزيانين السخمه وقتي مزيانين فيديو باش واش بديتي نقرا مابقاش نتا حرامين الصفرا يخدم مره خصها ديري تيفلوروين وها الصفرا يخدم مره مزيانين نسوزاني خص نشرب نخمس نتعاملوا على حساب فلوس نشد وها جمع واخا هاد السوخ سمش سقان الزبده سادي سوز الزبده مره نلقى سوا صافي وسعني خشا خصص الزبده تيسو وهاد فوالا اسك يشتون جشت نص كوا جست السكر على خصك تزيد السكر باش تسخن كلاص انت السكر كلاص ملي شفتو جست السكر وهذا السكر نورمال الفرن تستحمي 170 دوغري 160 على حسب الفرن وهذا السكر السوربيخ مي غايدوغي هذه تسخ صافي. مابقاش القطايف ني كينت كراميليزينت سرانتاسن هاد باش تخشخشن واخا تصفاين شي الطاس ديال الاول مي طاح قداد هاديوم يتفورو دغيا توارد كرات كروستيونط
كمان تكنيك الديكوراسيون. بسم الله. سبسيغد شيكولا عاود شيكولا على حسب لو شوانشان شيكولا تاع شمرات تبع شافني تخصم شغالي شيكولا ديسير عندك راماسوم جاتو هذا الصغ تجي تقطع مليح تقطع تشتي شويه من القطايف اسيدك خمو خوزين توارنت هاكا فوالا استنك شويه من كروستيون عند الساس هوب هيك خميت شي كراسه ممكن نيتك نتاس ديكوراسيون خصنت نتاس شويه خصنت نجي تقطع شويه الشيكولا تشتي شويه من القطايف شكنيت لو شوانشن تصفق نتستعمل sur le côté وهان حدك خاص كلشي شنو صدق خمو sur le côté وصافي ديكوراسيون صافي وغاش نطول القطايف ديكوريت شي حاجه نوني خلصت غير الشيكولا يموها اللي تصبح نحن جا تعجب بس حاجه من الشيكولا صافي بقاش نادي حامين خاك جديد يعني وستريثه وصافي باش واش ندير فيديو دا مقرا نرد الشخاوط نقطع شويه ازدك شويه من القطايف هاكا صافي وخاصك المرخ تجي تازغ تعجبني باش تكون جيلاتها باش يتزغ دغيا يا غاز نعقب ان شاء الله باش نسمر لا فينا هاكاش ندير حامين نخقطوني كمرخت تمنيح ان شاء الله هذه جن تعجب مرا تعجبش نتويت التونشا جنتاي جنجام كومونتير مرا تعجبش ابوني تعاود ستي فيا باش ندير التروسيل الجديد من ماكي حنجان تبارين تقخ حوايج عادي سامبل وصافي تمنيح ان شاء الله سويت ماذا شنو تعجب باش نتيني مبروك عيدك انت ثورتنا ان شاء الله بسلامه.